يقولون ما من مال جمع الا من بخل او حرام، لكن خليني اوضح لك هذا الكلام. هذا الكلام يعارض كلام رب العالمين بقوله تعالى: المال والبنون زينة الحياة الدنيا. صدق الله العلي العظيم. المال مو عيب، لا بالعكس، هي وسيلة من وسائل الزينة اللي الله انعم علينا بيها. لكن الشطارة وين؟ انه انت تعرف شلون تكتسبه بالطريقة الصح وتستخدمه بالطريقة اللي ترضي رب العالمين. الناس اللي تقول انه المال هو عبارة عن شر او انه المال يجمع بطرقات مشبوهة، بس ما ننسى انه رب العالمين فتح لنا ابواب الرزق وفتح لنا ابواب الطرق الحلال على مود نكسب بها المال بشرف وامانه. المال ممكن يكون مصدر خير اذا استخدمته بمساعدة الناس، تطوير نفسك، دعم عائلتك، او حتى بناء مستقبلك. المهم انت شلون تكسبه بطريقة صح وتصرفه بطريقة صح. المال مثل السيف، اما يكون اداه للبناء او اداه للهدم. اذا تريد تعرف اكثر عن طرق الحلال اللي تكسب بها المال وتستفيد منها بحياتك الواقعية بطريقة ترضي رب العالمين وتساعدك على النجاح.